شيلة قادمون يا صنعاء، كلمات الشاعر خالد الراعي، أداء صوت الأحرار. دق الجرس والخط قرب واحترق، والنار شبت للمجوس تحرق، الشعب ثار في صف واحد ما افترق، في صف واحد لا ولا للتفرقة، الكل واقف للمعارك وطلع، والكل حامل فوق كتفه بندقه، لا للمجوس لا لعبة السمك، المحرقة يا ابن المجوس المحرقة، المحرقة يا ابن المجوس المحرقة. دق الجرس والنصر دق الباب دق، وكل واحد فوق كتفه بندقه، لاجل الشهادة كل واحد من سبق، لاجل الوطن والدين نية صادقة، بالدم نحميها ولو نغرق غرق، لاجل اليمن أطفالنا متسابقة، جاب المجوس اليوم في آخر رمق، والنصر يلمع في زمان بارقة، والنصر يلمع في زمان بارقة. دق الجرس والنصر دق الباب دق، وكل واحد فوق كتفه بندقه، من الحديدة للمكلا لا عتق، من أرض مارب لا تعز الشاهقة، من أرض يافع لا عدن نصره برق، باسمها البيضاء رجال الصاعقة، التل أبية قالت اليوم وشرق، حان الوعد ضد العصابة الفاسقة، تزحف رجال الله يشق الأرض شق، تسحق عظام الشلة اللي ما رقى، عفاش مع عبد الملك صاروا ورق، من وسط دفترها غدا متمزقة، دق الجرس والنصر دق الباب دق، وكل واحد فوق كتفه بندقه، دق الجرس والخط قرب واحترق، والنار شبت المجوس تحرق.